اكثر متفائلين، ما كانوش يتصوروا اليوم الاداء البطولي هذا والنتيجة نسميها ايجابيه. احنا كملاعبيه، كاداره، كمدرب، staff كامل، كنا متفائلين باش نعملوا ماتش كبير. وكما قلت توا راهو كي نبداو نلعبوا مع جمهور كيما هكا يدز معانا من l'échauffement لل fin du match، ما نجموا نكونوا كان كيما هكا sur le terrain. وهذا ماتش راهو de préparation، معناها c'est vrai احنا عملنا ماتش كبير اليوم contre البرازيل، mais كيما نقولوا هذا match de préparation، لازمنا نحطوا ساقينا في القاعه، نخدموا على رواحنا، ما معناها نخرجوا ب les points positifs نتاع اليوم ونخدموا على اللي ناقصنا اليوم، وان شاء الله ان شاء الله جاي خير. معناها راهو on a besoin باش الشعب التونسي يكون ورانا، وراني كي نقول راني نحب الشعب ورانا، راني بنحب نخمم في titre ونحب الشعب يفرح ان شاء الله. تصور خذيتهم هنا باش يهبطوا هذيك في 24 بعد البونت وشفتك وين مشيت. Bien sûr، احنا كيما نقولوا groupe. مشيت ال coach. Bien sûr، نعرف شوية انا خاطر معناها قريب من الشعب التونسي ونعرف شنو يدور في تونس. عندنا groupe مزيان، عندنا مدرب معناها محترم محترم ومحترم جدا معناها. وشفنا راهو في l'équipe nationale ديما راهو المدرب اللي يشد تونسي، نقول entre parenthèses، ما نحترموش. انا عندنا كفاءة تونسيه، انا نحب مدرب تونسي باش يعطينا كي l'envie، يعطينا الروح، وان شاء الله ان شاء الله مع بعضنا يد واحده. معناها نشوفوا اليوم راهو ماتش كبير tactiquement، راهو يتقرى الماتش هذايا والله العظيم. معناها مش معناها نحكي معناها باش ننفخ جوارات، بالعكس احنا نخدموا على رواحنا، mais راهو ماتش اليوم هذا عملوا مدرب تونسي وحضر له staff تونسي، donc نتمنى الشعب التونسي يقعد وراء المدرب ولا الملاعبيه هذوما، وان شاء الله يا ربي يروحوا بال titre في الكان يا ربي، مش على خاطر راهو اليوم عملنا ماتش باهي، اما على خاطر فما génération مزيانه ان شاء الله يا ربي. Merci beaucoup.